السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل خدادية أو المخدة اللي محيرة الناس كلها، وكتير من البنات عايزين يعرفوا بتتعمل إزاي عشان يزينوا بيها الأنتريه أو للصالون أو لأي مكان في الشقة عندك. المخدة بتاعتنا أو الخدادية بنعملها بخيوط البافي اللي احنا شايفينها زي ما احنا شايفين، الخيوط اللي بتكون ملفوفة بالشكل دوت، وبنعملها بأصابع اليد بدون استخدام أي نوع من أنواع الإبر. خدادية الانتريه او الصالون بتاخد معانا 3 بكرات. احنا عندنا البكرة بتاعتنا بتكون 250 متر و100 جرام زي ما احنا شايفين. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا بنشوف المقاس اللي احنا محتاجينه من المخدة او الخدادية، وبتسيبي المقاس دوت زي ما انت شايفة كده. بسيب بقى ايه ده شكل الخيط بس اولا نتعرف عليه اهو، بيكون بالشكل دوت، بالطريقة دي. طيب وليكن مثلا ان احنا نقول ان احنا هنعمل عرض الخدادية بتاعتنا 20 حلقة، مقاس 20 حلقة من الحلقات دي كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. انا شايفة ان المقاس ده مناسب جدا للخدادية للانتريه او للصالون. حابة تكبري حابة تصغري مفيش مشكلة. احنا طبعا بعد ما عدينا دي بداية الخيط بسيبها كلها شمال ايدي على اليسار، وهاجي بقى دلوقتي من على اليمين. انا اخر واحدة عندي اهي اللي هي طبعا رقم 20 عندي دي. هجيب الحلقة اللي قبلها اللي المتصلة بالبقرة نفسها كده، وبدخلها داخل الحلقة دي وبشدها بالشكل ده. هبص الاقي الحلقة بقى اللي كانت اللي وراها على طول، بصوا اهو، بجيب الاتنين الخيط جنب بعض. انا كده دخلت بالحلقة دي مع دي، الحلقة اللي بعدها هدخل في الحلقة اللي بعدها. بسم الله الرحمن الرحيم. دي الحلقة التالتة من الجهة اللي عندي، ودي الحلقة التالتة من الجهة المقابلة اللي في وشها على طول. بدخل بيها كده وهكذا. انا عندي كده 1 2 3 4. وخيوط البافي في منها الوان كتير جدا، في منها سادة وفي منها تشنجاه، في منتهى الجمال والروعة. وممكن تعمليها كمان مشروع مربح جدا وبسيط وسهل جدا، ما فيهوش اي تعقيد ولا بتمسكي ابرة ولا فيها اي مشكلة في العمل خالص. بدخل بالشكل ده لغاية طبعا ما بوصل للغرزة الأخيرة اللي احنا عاملينها مع بعض، اللي هي طبعا كانت أول واحدة عندي هنا من العدد. ندخل زي ما احنا شايفين، بجيب دي بدخلها داخل دي، سهلة جدا. تقدري تعمليها بلون واحد، تقدري تعمليها بأكتر من لون، تقدري تستخدمي الخيوط الشنجال الملونة. وإن شاء الله هشرح معاكم أكتر من غرزة لغرز الخيط اللي هو البافي ده. بفضل اشتغل بنفس الطريقة دي، ادخل الحلقة داخل الحلقة اللي قصادها على طول اهو، بعدل شغلي. دول اخر 2 اهو معايا، دي اخر واحدة قصاد اخر واحدة اهي، والفتلة بتاعتي في البداية اهي. طيب بالشكل ده انا وصلت ايه لاخر غرزة عندي هنا. اما الحبل المتصل بالشلة هو بيفضل معايا لغاية ما بيخلص معايا الخيط، وفي حلقة تانية ان شاء الله هوريكم ازاي نوصل الخيط لما بيجي يخلص معاكي. طيب انا عشان اطلع بقى الشرشوبة او شكل غرزة الكرانيش او غرزة الفرو بنفس الطريقة اللي هنعملها مع بعض دلوقتي ازاي. انا عندي الحلقة اللي طلعت اهي، والحلقة اللي هي دخلت فيها اهي. بجيب الحلقة اللي طالعة دي، بشدها للخلف كده، والحلقة اللي تحتها بخليها زي ما هي، واجيب بقى الخيط اللي هو متصل بالشلة بتاعي، اول واحدة بدخلها من تحت هنا بالشكل ده. طيب تاني واحدة عندي اهي، عندي حلقة طالعة لفوق وحلقة نازلة لتحت، بشد اللي طالعة لفوق كده للجهة عندي، بقربها عندي، وباجي من هنا من الاتجاه ده الخيط المتصل بالشلة، الحلقة التالية اللي هي بعد اللي انا دخلتها في الاختها بدخلها بالشكل ده. تاني الحلقة بتاعتي دي اهي بشدها كده لتحت،
والحلقة اللي بعدها بجيب الخيط اللي ورا، المفروض اللي هو المتصل بالشلة. الحلقة بقى اللي هي قدامي على طول قصاد دي بدخلها فيها على طول. تاني بروح للي بعدها بجيب دي كده لتحت، وابتدي اسحب من اللي قدامها منها، بشد كده لتحت، والخيط نفسه الحلقة اللي في الخيط نفسه بسحبها من الحلقة اللي هي قصادها دي، بنجيبها لتحت وماليش علاقة بيها. الحلقة اللي انا مسكتها اهي فوق بدخل منها هي الخيط، واشتغل لغاية ما اوصل للجهة التانية، وتاني رايحة جاية رايحة جاية. لكن طبعا هي احنا رحنا بطريقة وجينا بطريقة مختلفة زي ما احنا شايفين. اللي بعدها اهي وبدخل، بصوا تلاقوا الخيط المتصل بالشلة بيتنوا ماشي معايا وانا شغال. دخلنا دي خلاص اهي. اللي بعدها بنزل دي كده لتحت وادخل دي في دي. تاني يا بنات بكرر، عندي الحلقة دي والحلقة اللي ظاهرة دي طالعة عندي بارزة لفوق، ودي اللي تحت بجيب دي هي اللي تحت هنا، بس اللي تحت قدامي بقى، والتانية بسحبها كده لفوق وادخل فيها الحلقة التانية اللي ايه مرتبطة بالخيط نفسه كده. بشد كده وبدخل الحلقة اللي قصادي من الخيط نفسه. حابة تصغري العدد طبعا في المقاس زي ما قلت لكم يرجع لكم في النهاية، تكبري تصغري زي ما انت عاوزة. وبنفس الطريقة ممكن تعملي منها كوفية او طاقية، بتكون في منتهى الجمال وسهلة، وعن طريق التشبيك بالاصابع زي ما احنا شايفين. طيب كده انا وصلت لاخر واحدة عندي هنا خلاص. كده اخر واحدة، لا لسه في واحدة اهي، دي اخر واحدة. وبسحب بالشكل ده. طيب بعد ما سحبت بقى الجهة التانية هبصوا تلاقوا اللي احنا سحبناها، بصوا عاملة زي الفرو، زي غرزة الفرو او الكنيش او الشعر اللي احنا ايه بنعملها بالكروشيه. هرجع تاني من المكان اللي انا فيه. المرة دي بقى الحلقة اللي طالعة لفوق دي هي اللي هدخل فيها الخيط بتاعي. الحلقة اللي طالعة فين؟ اللي طالعة لفوق يا بنات، يعني وانا رايحة بدخل في الحلقة اللي طالعة لفوق على طول اهي. الحلقة اللي ظاهرة قصادي مش اللي تحت، لا اللي فوق دي، بسحبها وادخل فيها الخيط الحلقة بتاعتي. تاني بكمل الحلقة اللي ظاهرة قصادي اهي، بشوف الحلقة اللي قصادها على طول من الخيط واسحبها منها. بكمل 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 لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. بعد شغلي تعدلي الحلقات كمان عشان تبقى مظبوطة معاكي. عاوزة اقول لكم ان هي بتتباع بره غالية جدا جدا جدا، على الرغم من بساطتها وسهولتها زي ما انتوا شايفين. وخيوط البافي في منها طبعا الاستوكات وفي منها العادي، يعني في منها السعر الكويس المناسب جدا وفي منها السعر الغالي، بس على قد الخامة طبعا بيكون السعر بتاعها. بالشكل ده بدخل حلقة في حلقة، وانا عندي هنا طبعا الحلقة اهي بارزة وباينة واضحة جدا. بالشكل ده اهو. اخر غرزة عندي في السطر ده. طيب نرجع تاني بكرر بقى الطريقة، لان واحنا رايحين بنشتغل بطريقة واحنا راجعين بنشتغل بطريقة. احنا السطر واحنا كده راجعين كنت بدخل في الحلقة اللي طالعة لفوق اللي زي دي كده، صح كده يا بنات؟ لكن واحنا راجعين هنزل بقى الحلقة دي لتحت كده عشان تكون باينالي بشكل الكرانيش دي،
واخد الحلقة اللي تحتها هي اللي بدخل فيها الخيط. الخيط طبعا اللي بيكون مقابل ليا مباشرة هي اللي بسحبها من الغرزة اللي انا بشتغلها اهو بالشكل ده اهو. اللي بعدها عندي اللي فوق دي مش هي بقى اللي بشتغل فيها واحنا رايحين كده يمين، مش هي اللي بشتغل فيها، بجيب دي لتحت وبسحب الحلقة اللي لفوق، بجيب بقى الخيط اللي قصادها من هنا وادخل بالحلقة بتاعتي فيها، هنزل الحلقة دي لتحت واسحب الخيط من الحلقة اللي تحتها اللي قصادها، بنسحب الحلقة البارزة عندي دي لتحت، وفي الحلقة اللي نايمة بدخل فيها الحلقة ايه اللي في الخيط نفسه. بصوا اهي عندي الحلقة الباينة دي بنزلها كده لتحت، واللي تحتها بجيب الخيط المتصل بالشلة وادخل الحلقة دي داخل الحلقة دي، وهكذا لغاية طبعا بوصل لنهاية السطر. وبنفس الطريقة بفضل رايحة جاية رايحة جاية بالطريقة. طبعا احنا شفنا الطريقة دي والطريقة دي طريقتنا واحنا رايحين بندخل فين، واحنا رايحين كده يمين بنزل الحلقة لتحت وبدخل في الحلقة اللي تحتها، واحنا راجعين بدخل في الحلقة دي نفسها البارزة علشان اخد شكل ايه الفرو اللي انتوا شايفينه ده. وطبعا زي ما قلت لكم في اكتر من شكل للغرز للخيط بتاع الخيط اللي هو البافي ده. في اشكال طبعا بتكون سادة خالص ما فيهاش الفروة دي، يعني مش قصدي ما فيهاش الشرشوبة دي كده ما بتكونش طالعة. بنزل وادخل حلقتي، انزل الحلقة اللي فوق واشتغل في الحلقة اللي تحت، اظبط الحلقات الخيط بتاعي. الخدادية او الشلتة بتاخد 3 بكرات اللي هي المقاس 20 غرزة، لكن لو هتعمليها اقل هتاخد منك يعني اقل شوية. بنزل لتحت وبدخل بالحلقة بتاعتي داخل الحلقة اللي ورا. دي اخر غرزة اهي، بنزلها لتحت وادخل في الحلقة اللي تحتها كده. زي ما احنا شايفين بصوا بقى شكل الكرانيش اللي طالع معانا، وده ظهر الشغل ايه بيكون بالشكل ده. طيب نكمل بس جزء بسيط من طريقتنا واحنا راجعين لجهة اليسار. انا لما باجي جهة اليمين بنزل الحلقة وبدخل في الحلقة اللي تحتها، لكن وانا ماشية لجهة اليسار في الحلقة اللي بارزة دي على طول بجيب بقى الخيط المتصل بالبكرة اهو، ده اول حلقة بدخلها في اللي طالعة من فوق اهي. سهلة جدا. بصوا بقى حتى كمان يعني كل ما هتشتغلي اكتر كل ما هتحسي ان هي سهلة معاكي ومش هتاخد منك اي وقت خالص. الخطة دي ما تاخدش معاكي ساعة ولا نص ساعة وانتي قاعدة كده بتتسلي فيها بالشكل ده اهو. خلاص بقى الغرزة اللي فوق مباشرة هي اللي بدخل فيها لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي. طيب مش هطول عليكم، بشتغل بقى انا بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل لنهاية الخدادية او المفرش بتاعي. بقفله ازاي؟ نعتبر ان اخر المفرش بتاعي اهو، بجيب اول واحدة يعني اخر السطر بتاعي اهو، بجيب دي يعني هنا انا شغالها من هنا اهو. اخر واحدة اشتغلتها هجيبها وادخلها في اللي قبلها بالشكل ده واسحب اللي طلعت معايا، اجيب اللي بعدها وادخلها فيها، انزل دي واللي دخلتها بسحبها هي بقى كده الاتجاه ده، بجيب اللي بعدها وادخلها فيها، انيم دي واسحب دي ادخلها في اللي بعدها، وهكذا بنيم دي وبسحب دي بحيث ان انا بكون خلاص بقى قفلت السطر بتاعي ومش هيفك معاكي تاني بالشكل ده اهو لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي خالص بقى. بس كده انا بقفل خالص. يشبه كتير شغل التريكو، بس طبعا التريكو بيكون بالسنارتين او بالاسياخ الطويلة على حسب، انا مش عارفة كل دولة بيكون اسم السنانير التريكو فيها ايه. عندنا هنا في مصر اسمها سنار. الغرزة الاخيرة بالشكل ده اهي، دي اخر واحدة اهي، وادخل كده
وفي النهاية بخيط الجزء ده في الجزء ده يعني بالخيط والإبرة. طيب كده بعد ما قفلنا بقى الجنب خالص بالطريقة دي، بجيب الخدادية بتاعتي وبقفلها بالشكل ده من هنا، بجيب دي على دي، ومن هنا بخيط بالخيط والإبرة، بخيط بقى من هنا لهنا بالخيط والإبرة، وهكذا لغاية ما بخلص المكان بتاعي خالص. وبيكون عندي الخدادية محشية فايبر ومتبطنة طبعا بالقماش، بدخلها داخل الخدادية بتاعتنا، وبتكون شكلها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الواناتها ممتازة وجميلة جدا، الخامة بتكون ناعمة وطرية، يعني تقدري تعملي منها كمان بطانية بيبي بنفس الشكل دوت، وبدون حتى ما تبطنيها. يعني انت لو عايزة تبطنيها اوكي مفيش مشكلة، بيكون الخلف بتاعها زي ما احنا شايفين. لو مش عايزة تبطنيها ممتازة جدا وجميلة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، هي فكرة سهلة وبسيطة وسريعة لكن جميلة في نفس الوقت. وان شاء الله في حلقات تانية هعرض معاكم او هشرح معاكم اكتر من شكل او اكتر من غرزة لغرز او خيوط البافي. اتمنى ان فكرة الفيديو بتاعي النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتجربوها وتقولي لي رأيكم فيها ايه، واتمنى ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.